السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم لكم اليوم دالة كاونت اف، عبارة عن دالة بتجمع لي الخلايا المتشابهة. يعني أنا لو عندي شيت في اكسيل في أقسام كتير زي الديبارتمنت اللي قدامنا سيلز اكاونت واتش ار، عايزين نحسب كل قسم قد ايه أو كل شخص من الأفراد دول في القسم كام. فاحنا هنحسب من البداية. لو هنكتب يساوي count f، هنلاقيها اهي، هندوس على تاب كده. احنا اخترنا الدالة، هنختار العمود اللي فيه الأقسام. طبعا هندوس على F4. F4 دي بتثبت الخلايا، تخليها ثابتة زي كده بعلامة الاس بالرأس. طبعا هنعمل الفاصلة اللي موجودة على أي جهاز. هيقول لي اختار لي الكارتيرة. الكارتيرة دي اللي هي القسم اللي أنا عايز أحدده، عايز أحدد كم واحد في القسم ده. فأنا هحدد على الأكاونت وهقفل القوس وانتر. جاب لي 4 شغالين في الاكاونتس، ولو بصينا هنلاقي فعلا في 4 شغالين في الاكاونت. لو حبينا نعرف الاتش ار والسيلز هنسحب لتحت. لو حبينا نجيبها بطريقة تانية هنروح على الانسرشن وهنكتب هنا الحاجة اللي احنا عايزينها اللي هي دالة كاونت هي موجودة قدامي اهي. هدوس عليها هيبين لي، بيقول لي الرينج اللي انت طالبه ايه. هختار طبعا عمود الديبارتمنت وهدوس F4 عشان اثبت الخلايا دي مخلوهوش يتحرك عنها. وهختار الكارتيرة طبعا وهروح على القسم اللي انا عايز احدد فيه العدد الاكاونتس وادوس اوكي. قالت لي زي ما كانت 4 4 6.